Bonsoir les filles، كي راكم؟ J'espère تكونوا ملاح وتكونوا غايه. Alors بغيت نبدا معكم فيديو اليوم ب les achats اللي درتهم البارح. خليت لكم هنا اسم المحل اللي موالفه نشري عليه. الحاجة الاولى، شريت هاد la trousse اللي عجبتني بزاف، que ce soit في la couleur وفي la qualité. لقيتها je crois 65 ولا 60. شريت هاد le casque تاني باش كي ندير les masques في شعري نلقى باش نغطيه. شريت هاد الحبيله تاني parce que عجبتني. شوفوا presque les achats اللي درتهم اليوم كثرتهم بال rose. كان خاصني شامبوان تاني، شريت هاد la cartouche تاع ميلا miel، بزاف شابه، دوك نوريكم l'utilisation تاعها. شريت هاد le gel nettoyant تاني تاع نيال باش نديماكيي بيه. فازلين باش نيدغاتي les lèvres تاوعي. هاد الحجرة اللي تجيب la brosse تاعها باش نقي بها كرعيا حاشاكم. Les lingettes تاع فينوس اللي ما لقيتهمش، لقيتهم غير عند cosmétique واحد ولا ثلاثة ولا اربعة تاع les cosmétiques بعدا باش تلاقيتها. هاد la crème تاع Proderma بزاف شابه، déjà زادوا لها في le prix. دوك ندير لكم une vidéo spéciale على les crèmes hydratantes، que ce soit لي ديروهم في وجهكم ولا لي ديروهم في le corps. شريت هاد les stickers تاني باش كي ندير les ongles نلقى باش نبلاصيهم. هادو تاني ما راهمش كاينين، مقطوعين. هاد la CC crème تاع زورا سمعتهم بزاف يهضروا عليها. اللي جربوها من قبل خلوا لي رايكم en commentaire، parce que personnellement jamais لا كان خدمت بيها. كان خاصني تاني هاد le crayon à sourcils، eyeliner تاني. الا كان كنتو من المبتدئين وما تعرفوش تخدموا بال eyeliner، toujours نكونسييكم باش تشرو ايلاينر اللي يكون feutre. شريت eau micellaire aussi، وهاد les crayons à lèvres، des disquettes و gel douche. وخليت لكم هنايا la facture باش تشوفوا à peu près les prix. وكيما العادة toujours قبل ما نبدا les soins تاعي نبغي نوجد le pyjama تاعي، la crème hydratante، le parfum، اي حاجة نسحقها نبغي نحطها قدامي باش ما ننسى حتى حاجه. و comme d'habitude بديت بشعري، ابليكيت الزيت في الاطراف وسرحته، مشطته غاية الغاية باش كي ابليكي le masque ما يقعدش يتخبل لي وكاع. ودائما je vous conseille قبل ما ديروا اي ماسك في شعركم ديروا حركات دائريه بصباعكم ولا بهذيك la brosse باش تحركوا الدورة الدموية وباش ينفعكم هذاك le masque اللي ديروه. و vu que اليوم نهار تاع l'épilation، دائما قبل ما نيبيلي ندير gommage la peau تاعي باش نخرج كاع هذوك les poils ولا هذاك الشعر اللي يكون تحت الجلد. ندير قهوة مع سكر مطحون و gel douche، نحك جلدي très très bien باش نوجد la peau تاعي l'épilation. Concernant l'épilation، كل وحده والطريقة تاعها. Moi personnellement عندي les bras تاوعي و les genoux نيبيليهم بهاد les recharges تاع ميلا، نديرها في l'appareil تاعها ونخليها تذوب. Donc هادي تقلع لكم الشعر اللي يكون رقيق في ال corps تاعكم. و concernant les zones intimes، دائما نبغي نيبيليهم بهاد les pépites تاع ميلا، بزاف efficaces وبزاف شابه، وكي تيبيلي بها الشعر يطول بزاف باش ينوض لك، surtout الشعر الغليظ، ثم الشعر اللي يكون في المناطق الحساسة. Ça fait vraiment longtemps ما ايبيليتش، بالك من juillet ولا، surtout كي نكون في الصيف وكاع ما نبغيش نيبيلي مع البحر وكاع. تسمى ما جايش تيبيلي وتروحي تبحري هكا la peau تاعك ما يبقى فيها والو. Donc دائما ابليكي طالك قبل ما نقلع الشعر. talc جو غادي سيباري لكم ما بين الشعر وما بين الجلد، en même temps ما تنضروش ويطير لكم كاع الشعر خطره واحده. كما شفتوا الطريقة اللي ابليكيت بها هذيك la cire، ابليكي عكس نمو الشعر وديري هادوك les patchs و vraiment كلشي يطير لك من الخطرة الاولى. تسمى الطالك اعتمدوه في l'épilation تاعكم، ومن مور اللي تكملوا ابليكو هذاك الزيت باش يقلع لكم كاع هذيك la colle ولا هذاك التلصاق اللي يكون لكم في la peau تاعكم، en même temps يعطيكم une hydratation. Après درت هاد le masque تاع الثوم وزيت زيتون باش نقوي ضفاري. الا كان عندكم ضفاركم ما يطوالوش ولا يتقردوا لكم بالخف، دائما ديروا هاد le masque، داوموه وتشوفوا كيفاش يقووا لكم. حكوا به ضفاركم وديروهم في الالومنيوم وخلوهم ربع ساعه، وقبل ما تغسلوهم حكوهم بالليم وخلوه ينشف شوية ومن بعد غسلوهم. وموراها j'ai pris ma douche، غسلت شعري ودرت le gommage تاع دوف اللي بارطاجيته معكم هو وهاد le masque، تلقوهم في الفيديو اللي فات، الفيديو اللي قبل هذا. وهنا بغيت نهضر لكم على هاد le gel douche تاع الرمان تاع دوف، ريحته بزاف شابه. خطرتي الاولى اللي نخدم به، la texture تاعه شابه بزاف ويرغوي غاية، en même temps ريحته تقعد لكم في le corps تاعكم. موراها غسلت وجهي بهاد le gel nettoyant تاع نيال. لبست mon pyjama préféré. هاد le pyjama يعجبني بزاف، que ce soit في ال tissu، في la qualité، جاية خفيفة بزاف وكي نلبسها يطلع لي ال moral، ما على باليش عليه، l'essentiel. نروحو les lèvres. بغيت نبارطاجي معكم هاد le gommage تاع الفازلين وسكر مطحون وعكر فاسي. هاد le gommage بزاف شباب، يقلع لكم القشور، يرطب لكم les lèvres تاعكم، en même temps يعطيكم une couleur rosée تشد لكم كاع النهار. زعما تابليكو هاد le gommage وديروا حركات دائريه حتى وين تحسوا بلي vraiment طار كاع هادوك القشور. Après مسحت وجهي ب l'eau micellaire ودرت le gommage تاعي تاع Kaliderm. ودائما كي ندير gommage ولا ماسك نبغي نمسح وجهي بهادو les disques démaquillants ولا les disques اللي فيهم les fibres، بزاف pratiques ويعاونوكم en même temps خير من هادوك لي جو حرشين على la peau تاعكم. و je compte ندير لكم une vidéo spéciale باش تشوفوا كيفاش نتهلا في la peau تاعي وكيفاش genre les soins اللي نديرهم لوجهي et tout. ودروك نروحو l'hydratation. دائما نديرو la crème hydratante تاعنا ولا le lait hydratant من مور chaque douche ونديرو فوقه le parfum باش يقعد لنا اطول مده. بغيت نختم معكم la vidéo تاع اليوم ب l'astuce اللي نديرها ليديا باش يقعدوا لي رطبين وباش نحافظ عليهم. دائما نخلط فازلين مع la crème hydratante، نطليها très très bien، ندير ماساج ليديا، en même temps نلبس هاد les gants. الا ما عندكمش des gants نجمو تلبسوا des sachets وخلوها اطول مده، vraiment يديكم غادي يولوا كيما تاع les bébés. Et voilà، وصلنا la fin تاع la vidéo تاعنا. ما تنسوش الى عجبتكم تخلوا لي رايكم en commentaire.